السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد. هذا الفيديو غادي يكون موجه للتلاميذ ديال السنة الأولى ثانوي إعدادي مسلك دولي، وهو عبارة عن تصحيح ديال سلسلة التمارين اللي عطيتكم المرة اللي فاتت، لا كوريكسيون ديال سيري ديكزيرسيس. دونك كنتمنى أنكم تكونوا عملتوا التمارين خرجتوهم، ودابا غادي تشوفوا التصحيح معايا باش تقارنوا مع التصحيح اللي عدلتوه في الدفتر ديالكم. إذا نبداو مع التمرين الأول. في التمرين الأول عندنا compléter les phrases par les mots convenables. عندنا واحد المجموعة الكلمات غنعمروا بهم الفراغات. الجملة الأولى la première phrase, le rôle d'une résistance dans un circuit électrique est limiter le passage du courant électrique. أنها كتمنع لنا كتوقف لنا الكورون إلكتريك، كتخفض منه، ماشي كتوقفه إنما كتخفض من الباساج ديال الكورون إلكتريك. La deuxième phrase عندنا le symbole du courant électrique continu est اما كنعدلو ايغال ديك جوج ديال الشرطات ديال تساوي، او لا كنعدلو دي سي، وكاين دي لتر دي زوتر لتر بحال مثلا سي سي. في لا تروازيام فراز عندنا اون بو ميزوري لا ريزيستانس بار لومتر، يلا شفناها في الدرس اللي فات. مورا الجمله لا كاتريام فراز لومبيرمتر اي برونشي دون ان سيركوي الكتريك اما اون سيري بور ميزوري شنو كنقيسو به l'intensité du courant électrique. الأخيرة le voltmètre est branché entre les bornes d'un dipôle en parallèle، دائما كنعدلو en parallèle pour mesurer la tension. Au la deuxième partie on répond par vrai ou faux. Pour mesurer le courant électrique nous utilisons l'ampèremètre. هاد الجملة vrai، دائما باش نقيسو l'intensité du courant électrique كنستخدمو l'ampèremètre. La deuxième phrase, nous insérons le voltmètre dans le circuit en série. Le voltmètre دايما كندخلوه en parallèle. voltmètre كنعملوه en parallèle pour mesurer la tension. يلا تكونوا جاوبتوا عليها هنايا en parallèle ماشي en série. La troisième, les bornes de branchement de l'ohmmètre sont les bornes ohm et oméga، oméga et comme. Les bornes اللي كنستخدمو دائما اوميغا وكم باش نستخدمو لومتر. دونك الجمله فري. خيره عندنا لو سونس كونفونسيونيل دو كورون الكتريك اي، دائما المنحى الاصطلاحي ديال التيار الكهربائي هو من البوزيتيف للنيجاتيف، ولكن هنا عطيناكم دو بول نيجاتيف فيغ لو بول بوزيتيف. دونك هاد الفراز هادي اي فو. نمشيو لا دوزيام اكزرسيس. في بروميير كيسيون عندنا relier chaque grandeur physique à son symbole et son unité. ربط لي كل غروندور فيزيك مع لو سامبول ديالو مع لونيتي ديالو. دونك غنبداو بالاولاني الكورون الكتريك كونتينيو، لو سامبول ديالو هو اي او لونيتي ديالو هي لامبير. نمشيو للثانيه التونسيون الكتريك. التونسيون الكتريك السامبول ديالها هي اي او الوحده ديالها هي الفولت، ولا ريزيستانس الكتريك السامبول ديالها ار والوحده ديالها هي الاوم. غادي نمشيو دابا لا دوزيام كيسيون. في لا دوزيام كيسيون عندنا كونفيرتير لي فالور سويفون. عندنا 1.4 اوم خصنا نحولوها لملي اوم. اذا ملي عندنا 1.4 فينا هو الرقم اللي كاين في الوحدات هو واحد ماشي 4. واحد الحاجه اللي كتكون قبل من الفاصله مباشره كتكون هي اللي في الوحدات. اذا واحد غادي نكتبوها في الخانه ديال الاوم، من موراها 4 بقات على اليمين غادي نكملوا على اليمين. مادام الحاجه اللي كنحولوا ليها على اليمين اذا غادي نزيدوا الاصفر، نزيدوا الصفر الاول والصفر الثاني. ساعه كنمسحوا على فالور وكنكتبوها هنايا وكتجينا هي 1400 ملي اوم. نمشيو للثانيه. الثانيه تقريبا بحال الاولى، هذا عندها الرقم اللي في الوحدات هو 0. اذا الصفر غادي نكتبوه في الخانه ديال الاوم. غادي نكملوا الارقام اللي عندنا هنايا على اليمين كاملين حتى كنوصلوا للاخر، والاخر جانا خارج الجدول. ديك الساعه كنشوفوا اللي كنحولوا ليها هي الميلي اوم. اذا الخانه ديال الميلي اوم كنوضعوا فيها الفاصله، كنوضعوا الفاصله في الخانه ديال الميلي اوم. ديك الساعه كنمسحوا هاد الاصفار اللي بقاو لنا في الاول، وكتبقى لي لا فالور اللي كتبقى لي هي 3.6 ملي اوم. نمشيو للثانيه عندنا 200 اوم. الثالثه 200 اوم. هنايا الرقم اللي عندنا في الوحدات هو صفر، غادي نوضعوه في خانه الاوم. غادي نكملوا الارقام اللي عندي على اليسار 0 2 وغادي نحول للكيلو اوم. اذا الخانه ديال الكيلو اوم بقات لي على اليسار، اذا غادي نوضع فيها صفر وغادي نعدل الفاصله صفر مع الفاصله. اذا لا فالور اللي غنحصل عليها هي 0.200 كيلو اوم او لا 0.2 كيلو اوم. اللي بغيتي تكتب فيهم صحيحه، اما 0.2 ولا 0.200.
وفي لابليكاسيون 4 عندنا 0.064 ميجا اوم غادي نحولوها لكيلو اوم. اذا الصفر هو اللي عندي هو اللي كاين في الخانه ديال الميجا اوم. اذا نكتب الصفر اللي كاين في الخانه الميجا اوم نكمل الارقام ديالي 100 فيرغول بلا حتى شي فاصله. ديك الساعه كنمسح ديك جوج الاصفار اللي بقاو لي وكنخلي غير 64 لحقاش انا كنحول للكيلو اوم. اذا عندي الخانه الكيلو اوم معمره، اذا ما نوضع لا فاصله لا والو. لا فالور اللي كنحصل عليها هي 64 كيلو اوم. غادي نمشي هذه 560 ملي اوم غادي نحولها للاوم. اذا صفر هو اللي كاين في الخانه ديال الملي اوم غادي نوضعو في الخانه ديال الملي اوم. غادي نكمل الارقام ديالي، وملي غادي نكمل الارقام غادي نشوف فين عندي الخانه اللي خصني نحول ليها هي الاوم. اذا الخانه ديال الاوم خاويه وهي كاينه على اليسار كنوضع فيها صفر ونزيدو الفاصله. اذا لا فالور اللي نحصل عليها هي 0.56 ديال الاوم. في الابليكاسيون الاخيره عندنا 260 كيلو اوم. 260 كيلو اوم غادي خصني نحولها للاوم. غادي نبدا بالصفر، غادي نوضعو في الخانه ديال الكيلو اوم. ها هو صفر الخانه ديال الكيلو اوم، نوضع 6 2. هنايا الخانه اللي كنحول ليها هي الاوم. الخانه ديال الاوم شوفي فين بقات، يعني على اليمين بعيده. اذا الحاجه اللي خصك تعقل عليها هي انه اذا كنت عندي الخانه اللي كنحول ليها على اليمين كنزيد الاصفر وما كنوضعش الفاصله. اذا كانت على اليسار كنزيد الاصفر وكنوضع الفاصله. اذا في هذه الحاله عندي على اليمين غادي نزيد الاصفر وما غادي نوضع لا فاصله لا والو. اذا لا فالور اللي نحصل عليها هي 260,000 اوم، هي هذه 260,000 اوم. الى هنا غادي نكونوا سالينا التمرين الثاني. التمرين الثالث عندنا Pendant que son père réparait la télé, Ahmed était attiré par l'existence des trois conducteurs ohmiques sur la plaque électronique de la télé et il, Ahmed, voulait connaître la valeur de la résistance de chaque conducteur ohmique. Ahmed جبر ثلاثة ديال لي كونديكتور على البلاك الكترونيك ديال التلفازة ديالهم، ها الاولي ها الثاني ها الثالث، وبغى يعرف لا فالور ديالهم. اذا نعطي في السؤال الاول دوني دو ميثود بور ديتيرميني لا فالور دو لا ريزيستونس. نعطي جوج ديال الطرق باش يعرف احمد لا فالور دو لا ريزيستونس. اذا لا ميثود الاولانيه هي انه غادي يستخدم لوميتر، والثانيه هو يستخدم لو كود دو كولور. لو كود دي كولور هو اللي غادي يعطيه لا فالور ديريكت بلا اوتيليزاسيون ديال الملتيمتر ولا ديال الاوميتر، ولكن الا استخدم الاوميتر ما يحتاجش هاد لي كولور هادو. السؤال الثاني عندنا ايدي احمد ا تروفي لا فالور دو لا ريزيستونس بور شاك كونديكتور اوميك. بوغ هذا وبوغ هذا وبوغ هذا خصو يعرف لا فالور ديالهم. اذا باستخدام الجدول كربع دابا القاعده هي ان هذه الحلقه الاولى كتعني لي هي الرقم الاول، الحلقه الثانيه كتعني الرقم الثاني، والحلقه الثالثه كتعني العدد ديال الاصفار. اذا هنايا غادي نستخدموا الحلقه الاولى اللون ديالها ازرق، البلو عندنا هو 6. الثانيه لو روج عندنا هي 2، هاي فين هي رقم 2. لو جون كيعني هو لو 4. اذا 4 0. انا غادي نجبرو هي 620,000 اوم. 620,000 اوم خصنا نحولوها لكيلو اوم. هذا غير زياده من عندي، ولكن نتوما حدكم غيتعدلوا لي هذه كاضافه. باش نحولوا لكيلو اوم نستخدموا الجدول ديال قبيلاتي وغادي نجبروه هي 620 كيلو اوم. غادي نمشيو لا ريزيستونس 2. في لا ريزيستونس عن 2 عندنا لو مارون كيعني هو 1، ها هو فين هو. موراها لو فير هو 5. من موراها لورانج 3. اذا 3 ديال لي زيرو اللي عندنا هنايا 3 ديال الاصفار. اذا لا فالور اللي نحصلوا عليها بالكيلو اوم هي 15 كيلو اوم. نمشيو لا ريزيستونس 3. لا ريزيستونس 3 عندنا في الاول عندنا لو غري سيتادير 8، لو بلون هو 9، والاخيره هو الفيولي. نجي للخانه ديال الفيولي كنجبر 7. اذا 7 ديال زيرو عندنا 7 ديال الاصفار هنايا. اذا بغيت نحول للميجا اوم غادي نحيد 6 الاصفار وغادي نجبر 890 ميجا اوم. وباينه بان الميجا اوم كبيره من الكيلو اوم، ونيفو ديال الوحدات الميجا اوم كبيره من الكيلو اوم. لا كونديكتور اوميك لو بلو ريزيستون او كورون هي لا ريزيستونس 3. alors R3 est le plus résistant au courant car sa valeur est en méga ohm. alors 890 ميجا اوم. الا حصلنا على شي فالور فيها الميجا اوم قرناها مع الكيلو اوم، لي ميجا اوم هي اللي كتكون كبيره. دونك الى هنا غادي نكونوا سالينا التصحيح ديال التمارين. كنتمنى تكون الاستفاده عامه الجميع، وانكم تبارطاجيو هذا الفيديو هذا مع الاصدقاء ديالكم حتى تعم الفائده. والا عندكم شي استفسار او شي سؤال ما عليكم الا انكم تراسلوني على هذا البريد الالكتروني او تركوا لي رساله على القناه ديالي على اليوتيوب. شكرا والى اللقاء. Run free and dive into the sky. Hear the